Oh.
النبي يا طلاق النبي، الله يقويك ويزيدك. كان عاوز اجمع كلام ربنا في حلو ده الشربات كله هنا. يا طلاق النبي يا طلاق النبي، الله يزيدك الله يكرمك يا الله يزيدك. وقول إن الله على كل شيء قدير. والله أخرجكم والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا. الله الله أكبر. وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون. ألم تروا إلى الطير مسخرات في جو السماء إما يمسكهن إلا الله. ربنا يديلك من نعيم الله، ربنا يخليهم لك يا النبي، ربنا يخليهم لك، ربنا يديلك من نعيم الله. إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون. وجعل لكم من جلود الأنعام بيوتا تستخفونها يوم ظنكم ويوم إقامتكم. وجعل لكم من جلود الأنعام بيوتا تستخفونها يوم ظنكم ويوم إقامتكم. الله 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 الله
والله جعل لكم مما خلق ظلالا والله جعل لكم مما خلق ظلالا والله جعل لكم مما خلق ظلالا وجعل لكم من الجبال أكناما وجعل لكم سرابيل تقيكم الحر سرابيل تقيكم بأسكم كذلك يتم نعمته عليكم لعلكم تسلمون والله جعل لكم مما خلق ظلالا وجعل لكم من الجبال أكنانا وجعل لكم سرابيل تقيكم الحر وجعل لكم سرابيل تقيكم الحر سرابيل تقيكم كذلك يتم نعمته عليكم لعلكم تسلمون فإنما عليك البلاغ يعرفون نعمة الله ثم ينكرونها وأكثرهم الكافرون ويوم نبعث في كل أمة شهيدا عليهم ويوم نبعث في كل
وجئنا بك سيدا وجئنا بك شهيدا وجئنا بك شهيدا على ونزلنا عليك الكتاب تبيانا لكل شيء يا سلام يا سلام يا سلام وهدى ورحمة وبشرى للمسلمين ويوم نبعث في كل أمة شهيدا عليهم من أنفسهم وجئنا وجئنا بك شهيدا على ويوم نبعث في كل أمة شهيدا عليهم من أنفسهم وجئنا بك وجئنا بك شهيدا على ونزلنا عليك الكتاب تبيانا لكل شيء
إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء